حلقة زمن هالأسبوع غير كل الحلقات، كانت وبقيت ورح تبقى اسم كبير من لبنان. النجمة الذهبية نوال الزغبي، شخصية يعني جبارة، رح تفتح قلبها لأول مرة. سلسلة كبيرة من الأخبار اللي ما انحكت للعالم بأصدق وأجرأ لقاء تلفزيوني. أنت أخذت القرار؟ إيه ما بدي. ليه؟ يمكن هيدا الموضوع بياخدوه باستهزاء، أقل شيء تسجلي موقف. كتير قصص وحكايات. أنا وصلت لمرحلة بدي استمتع بكل ثانية بحياتي. هول كلهم بكرة بدهم يعرفوا مين أنا. ومواقف تنحكى لأول مرة. نوال قد إيه صعبة بالشغل؟ اللي عنده مشكلة معي ومشكلته. أنت قوية مثل ما بتشوفها الناس ولا لا؟ إذا بقول لك بخاف ببقى عم كذب، وإذا بقول لك ما بخاف ببقى عم كذب. زمن مع راغدة شلهوب. بدي اتقدم لك اذا بتقبلي تتجوزيني. عندك proposal على الهوا. Would you marry me؟ الأحد 10 المساء على LBCI.